صباح الخير البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي صبحتوا؟ نهاركم مبروك، جمعه مباركة، نتمنى ان شاء الله تكونوا بالف خير. ايوا حبيت غير نصبح عليكم، ياك نتوما بخير؟ ايوا الحمد لله. بغيت نشارك معكم واحد الكيكه ولكن طيبتها، ها هي كيكة بجوج بيضات، كتجي ساهله، كلشي كترمي كلشي في الخلاط، طحني تخوي في ال moule ودخليه الفران، وها عندك. ها هي درت لها انا شوية الكاكاو مع الخليط والتزيين على حسب اللي بغيتو. انا دابا كنزينها بشوية ديال الكركاع كنكون طحنته، ها هو كنشد الكركاعه وكنطحنها غير بالكاس، غير بالكاس بحال هكايا صافي، وكندردرها على الكيكه. دابا غندهن الكيكه ما عجبكم اللي عجبكم. المهم انا غنوريكم الكيكه من الداخل ما تنسوش. دابا دهنتها بشوية ديال ال confiture من الفوق وغندردر عليها اللوز، ماشي اللوز الكركاع. الا كان عندكم اللوز ديروه، المهم انا كيعجبني الكركاع كلشي. هانت كدردري عليها بحال هكا كتجي زوينة. المهم انا راه درت غير ال confiture ديال الفراوله. او المشماش كل عطاه صب الزنقة، درت غير ال confiture حيت غير لوليداتي وليا صافي، ماشي ملي كتكون الضياف وداكشي راه كتكون حاجة اخرى ثاني ديال الدار لوليدات. بغيت نبعدهم من داكشي ديال السقاطه، عرفتي كياكلوه ليا بزاف. هو الكيكه خصني ضروري ندخل فيها الشوكولاط باش يبغوها ليا. المهم هاني كملتها، انا نوريها لكم من الفوق. المهم ها هي الكيكه، هانتوما الكيكه راه هي هادي، راه كتجي عالية. وما نساوش الخبيز، درت الخبز ديال الدار، ندير الخبز ديال الدار ها هو طيبته. فين درت جوج خبزات والكيكه للكوتي. انا غادي نقسم لكم وتشوفوا من الداخل، كيمشي الويفي وكيجي، ما عرفتش غيبقى الفيديو ولا لا. المهم نوريكم من الداخل. جوج بيضات، انا راه ما كنفوتش في الكيكه جوج بيضات، الا غندير ربعه كندير كيكة كبيرة. هانت ها شفتوها، درت فيها الشوكولاط باش تجي باش ياكلوها ليا الدراري. ها المهم راه زوينة كتجي عالية. في راسكم انا الكيكه راه ما كنحملهاش عالية، من عند الله كتجي عالية، انا ما كنحملهاش عالية وهي كتجي عالية. الخبز ها لا تقولوا ما حادكاش، نوريكم من الداخل. ها انتم فشفش ايوا هذا هو اللي طلع السقواله. المهم هادشي راه دايرة البوتي. ايوا نخليكم ونهاركم مبروك، نتمنى لكم جمعه مباركة ان شاء الله. درتو شي كسكسو؟ انا درت كسكسو باقا ما سكيتوش، كون سكيتو كون وريتو لكم. هادشي الكوتي درتو باش نتهنى. يلا نهاركم مبروك.